السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. نبدأ الفيديو بتاعنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الصبح صدر قرار بحبس حسين الشحات سنة مع إيقاف التنفيذ وغرامة 100,000 جنيه. تمام؟ راح اتحاد الكورة شمر عن سواعده وراح رايح مجتمع وراح عامل ايه؟ راح واقف محمد الشيبي 6 مطوشة و100,000 جنيه غرامة. ايه؟ لكسر اللوائح. يا فرحتي. انا بنبه الاهلي يحذر من فخ اتحاد الكورة لان ده اتحاد فاسد. اللي اتحاد الكورة عمله ده بيثبت نيته الوسخة، بيثبت نيته السيئة. ليه؟ عشان الاهلي لما يروح للفيفا يقول له الله طب ما انا عاقبته. عاقبته امتى؟ عاقبته امتى؟ انا باعت الجواب من شهر 12 ولا يمكن من شهر 11. احنا النهارده في السنه الثانيه وحسين الشحات اتحكم عليه، ولا لجنه انضباط طلعت قرار ولا اتحاد كره طلع قرار. جاي دلوقتي يطلع ايه؟ قرار ويقول لك ايه؟ 6 مطوشه. 6 مطوشه يعني تمخض الجبل. يعني مش هنقول فولد فقرا لان هم ما يسووش حتى الفقرا، يعني الفقر ليه قيمه عنهم عشان ده اتحاد فاسد. والناس الزملكاويه اللي عماله طالعه ايه اصله سب الدين، اصله مش عارف ايه، احنا بندعم الشيبي. يا باشا دعم الشيبي زي ما يعجبك، انت مجرد واحد شمات حاقد على الاهلي. خليك في خيبتك انت، وخليك في خيبتك وشوف بس انت بتعمل ايه. روحوا سدوا اللي عليكم وادفعوا اللي عليكم وارفعوا القيد والكلام ده. سيبوكم الاهلي ومشاكل الاهلي. الاهلي بيعرف ياخد حقه. تمام؟ يطلع الزملكاوي يقول لك ايه؟ برافو يا شيبي، شيبي وقف ضد منظومه. منظومه ايه؟ منظومه ايه يا شويه معاتيه؟ كل الناس الشمات اللي اصله سب الدين، اصلا ما هو بقى لو الاهلي راح رفع على شيكابالا قضيه في احداث 2019 في الامارات لما كان بيعمل الفاظ واشارات اباحيه، كان زمانه محبوس لحد دلوقتي. لكن الكلام ده مش في الرياضه. كلام القضايا والبتاع ده مش في الرياضه. تمام؟ والا كان محمد معروف ولا محمود معروف راح اشتكى بتاع ابو سليم الليبي لما اتضرب في الماتش. وبعدين الراجل الشحات اخطأ واعتذر له وقبل اعتذاره، بس الكلام جاله من فوق بقى من عند ممدوح عيد وبتاع. وكلكم خشوا على منصه اكس هتلاقوا بتوع بيراميدز متصورين وبتاع لا ده انتوا فتحتوا على نفسكم باب مش تعرفوا تقفلوه. هي الناس دلوقتي شايفه الاهلي انه ايه؟ لسه لحد دلوقتي لا طلع بيان ولا اتكلم ولا بيعمل. الاهلي بيدرس كل خطوه بيخطيها، ما بيمشيش كده وخلاص. لازم كل خطوه مدروسه. بس انا برضو مع اللي بيقول لك الاهلي متاخر. الاهلي بياخد وقت. نفس الاهلي اللي بيحصل ده عايز خطوات سريعه، عايز رد جامد، عايز رد قوي. ناس دلوقتي طالعه بتقول لك ايه؟ احنا جبنا قضيه لحسين الشحات، احنا مش عارف عملنا ايه، احنا ايه. وعندك انضباط واتحاد ضعاف فشله. يعني لجنه انضباط اصلا غير شرعيه. دي لجنه انضباط غير شرعيه اصلا. مفيش وزير شباب ورياضه بيعين لجنه انضباط. لجنه الانضباط دي بالانتخاب، دي لجنه غير شرعيه. دي حاجه. وعندك اتحاد فاسد، اتحاد بيمول من بيراميدز. من الاخر الناس دي ليها شهريه، الناس دي بتمول. بيراميدز بيمولها. فالناس دي مش عايزه تيجي على بيراميدز عشان اكل العيش. تمام؟ الشمس هيقطع المصروف عنهم على طول. انتوا اللي اجبرتونا نقول الكلام ده عشان انتوا منظومه مش حياديه. ما طلعتش ليه قرار ال6 مطوشه ده وانت بقالك 9 شهور عمال تروح شمال وتيجي يمين واللايحه والبتاع؟ ما طلعتش ليه؟ ما ولا كنت مستني الشيبي القضيه حسين يتحكم عليه وبعدين تطلع عشان الاهلي لما يجي يلجأ للفيفا يقول له ما احنا عاقبناه اهو، احنا عاقبناه. لا يا حبيبي، ده المستشار محمد المشطة
ها قال لكم بالنص كده ده اخطأ وكسر اللوائح ولازم يتعاقب، وبعت جواب للنادي الاهلي ان ده مخطئ، وبعت جواب لبيراميدز. تمام؟ مع الحكم اللي خده حسين الشحات، والاهلي هيصعد للفيفا، والاهلي مش هيسمي على حد، لا هيعمل حساب لا الوزير ولا الغفير ولا الانضباط ولا الانحطاط ولا لاي حد. طالما انتوا ما قدرتوش الاهلي وما عملتوش حساب، مش هيعمل حساب لحد. هتقولوا لي بقى ده لاعب مغربي وده لاعب مغربي لاعب هندي، انتوا بقى ايه مش مشيتوا بالقانون والمحكمة حكمت؟ ها؟ وحسين الشحات هيطعن في خلال ال10 ايام دول، حقه ان الراجل يطعن، وممكن في الطعن ياخد براءة، يخففوا العقوبة، يحصل اللي يحصل. انتوا مشيتوا قانوني والاهلي هيمشي قانوني وباللايحة. بس اللي انا عاتب على الاهلي فيه السرعة دي، مش محتاجة صمت. مش هنقعد نقول الصمت لغة العظماء، لا، في المواقف دي الصمت لغة الضعفاء. اديك شايف هم هيصين وكسرنا شوكة الاهلي، ويطلع التانيين الزملكاويه يقول لك ايه الله عليكم، ايوه كده هو كده، ده لعيب بيسب الدين، ده لعيب مش عارف ايه. لا انتوا شيوخ ومتوضيين اصلا، شيوخ. ده انتوا اللعيبه بتاعتكم بتبقى فاتحاها مسخره في الملعب، بعد كل هدف بيعملوا حاجات يعني تتعرض على مواقع اباحيه. فانتوا بالذات بتوع الزمالك دول ما يتكلموش، لان خيبتكم بجلاجل. انتوا بس قاعدين لايه؟ عايزين تشمتوا في الاهلي، عايزين تفرحوا، تساندوا حد جاي مع الاهلي على الاهلي كده. لكن انتوا حد فيكم يعمل حاجه، حد فيكم ليه دور، لا، ما فيش حاجه، ما فيش الكلام ده. فالناس اللي هي مش فاهمه حاجه وداخله تطبل دي، خليها على جنب، عشان هتسمع اللي مش هيعجبها. يعني الناس هتسمع اللي مش هيعجبها. فاحنا دلوقتي بنطالب اداره النادي الاهلي انها تاخد رد سريع، لان ده اتحاد كوره ضعيف، اتحاد كوره فاشل، اتحاد كوره لا يليق انه يبقى اتحاد كوره مصري. هو دي مصر اللي عايزه تروح كاس العالم؟ وعم حسام حسن عمال البتاع من يوم 28 ومن يوم 30 ومن يوم هي دي اللائحه، وهي دي مصر اللي بيتكسر فيها اللوائح، اللي فيه لعيب منها ممكن يتحبس عشان تشاجر مع لعيب في الملعب. ده الحاجات دي بتحصل 100 مرة في اليوم. طب احنا اللي نعرفه ان دايما الحكم ما يطلعش الصفارة الا نتأكد ان عربية الاسعاف موجودة في الاستاد لأي مشكلة او لأي اصابة اللاعب لا قدر الله. دلوقتي الحكم مش هيصفر الا ان كانت عربية الاسعاف موجودة وبوكس، عشان اللاعب اللي يعمل حاجة يقبضوا عليه. اي لاعبين تشاجروا مع بعض يروحوا قابضين عليهم، يبقى البوكس واقف والظابط واقف جاهز، الحكم يصفر يروح واخده ويروح ماشي على طول على التخشيبه. ده يعني مش هنقول الليالة العار والخيبه والوكسه على اتحاد الكوره والرياضه المصريه في عهد الوزير اشرف صبحي. اسوأ عهد واسوأ فتره من وزاره الاتحاد، اسوأ فتره شفنا فيها عجب العجاب. يعني شفنا فيها عجب العجاب، ناس بتمشي على هواها، تمام، ناس عايزة بتعمل اللي في مصلحتها، بس ناس ناسية انها مسؤولة اصلا. يعني الوزير اشرف صبحي دي لو مشكلة لعيب في الزمالك كان زمانه جابه في مكتبه دلوقتي وقاعد يدوس وايه بتاع، وقاعد ايه يحايله، عايزين نجدد وعايزين نعمل، هي دي لغته. لكن حاجة يتعامل فيها كمسؤول وبالذات تخص النادي الاهلي، لا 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 لا، عاملين من بنها، كله عامل من بنها، كله مش منها، وكله يقول لك ايه انا مش هتدخل، انا ما حدش طلب مني اتدخل، انا ما لو في حته تانية دي كان قال لك ان ما حلتش هقول على موضوع السويس وكانت حل في 45 ثانيه. تمام؟ هي الناس دي كده ماسكه على بعضها زلل وما بيشتغلوش الا بالطريقه دي. اما نادي الاهلي نادي محترم، نادي قيم، نادي مبادئ، نادي ما بيخترقش اللوائح، ما بيكسرش الانظمه، بس لازم النادي الاهلي يتحرك للدفاع عن اللاعب بتاعه.
لازم النادي الاهلي يستلك بقى، ياخد كل الطرق القانونيه بقى. انت النهارده سمعنا ان المستشار محمد عثمان قال لك ايه؟ احنا سالنا وقلنا كان لازم يبقى معانا حكم. يا سيدي يبقى معاك حكم ومعاك جواب من الاتحاد نفسه، من الاستاذ من المستشار محمد المشرب، بيقول لك ان اللاعب ده مدين. تمام؟ لم بقى القصه دي كلها واطلع على الاتحاد الدولي ولا تخشى احد وما تخافش على حد. خلاص طالما حد جه عليك طربق المعبد على دماغ الكل. ناس تقول لك يوقفوا النشاط يا باشا، يبطلوا الكرة، يعملوا اللي يعملوه. لازم كل واحد ياخد جزائه. اي حد يتعدى على اي لاعب من النادي الاهلي، حسين الشحات ده اخطأ اتعاقب 3 مرات. ده الاهلي عاقبه ب25 ضعف ما لجنة الانبساط دي عاقبته. يعني لجنة الانبساط دي اديته 25,000 جنيه غرامة وماتشين، الاهلي خده نص مليون جنيه. عشان تعرفوا ان الاهلي نادي مبادئ ونادي قيم. لكن عندنا هنا الناس ناس مدلستية، ويطلع عليك ناس بقى ايه من الكوكب التاني، دول اللي هم الحقدة اللي غالين لك ايه، اصل ده بيسب الدين. برافو عليك يا شيبي، والله كسرت مش عارف ايه. كسر ايه؟ ده الشيبي هتتكسر رقبته هو وممدوح عيد وبيراميدز وجمال علام بتاع اتحاد الكوره. هيمشوا بوسمة عار. الاهلي هيركبهم كده على حمار بالمقلوب ويزفهم في القاهرة في شارع المعز كده بسبب اللي حصل ده. نتمنى من إدارة النادي الأهلي التحرك بسرعة، وكل جماهير الأهلي بتدعم حسين الشحات. كل واحد من جماهير الأهلي محترم يكتب دعم لحسين الشحات. كلنا وراك يا شحات. وإن شاء الله في النقد أو في الاستئناف الموضوع هيطلع بسيط جدا، لكن الأهلي مش هيتنازل ومش هيسيب حق لاعب بتاعه. شكرا لكم يا جماعه، وبعد اذنكم لايك وشير، واللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس على الكل. فعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد وحصري. شكرا لكم، السلام عليكم.